طيب خبرني وسيم، كيف في يساعدك اليوم؟ اكل بليك. اكل بليك كتران يعني. اتفقنا ناكل مع بعض من يومين. يلا جاهز؟ امبارح عم فكر فيها السوشي، يلا حضر حالك يا زلمة. سوشي شو يا زلمة؟ هلا اكلت انا، اكل. اكلت؟ ايه اكلت، بس انه بنعملها. ناسي شيء بالسيارة كريم. كيف له قلب؟ صار لي يومين مش اكل. يومين. حرقت المكاتيب من بعض. خزقت الصور. جرح ما بطيب. قلب انكسر. طب ليك دق لي هيدا وسيم، دق لي هلا شوف كيف. ايوه. نام كابوس فيه. وين بحلم فيه؟ Dark chocolate؟ Dark chocolate هيدي ايه. صارت اعصاب على الاخر، اعصاب بطل في organic اليوم. ايه ايه organic. ما هو كل واحد بس يكون جعان بسيبه هيك نوع من الهستيريا، بس ياكل خلص بتروح كل الاشياء. الحموضة اللي فيها والحلاوه، يعني في balance مش طبيعي، خرافي ال balance اللي فيها، طيب كثير.